السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو سنتحدث عن دواء توسيلار أقراص. توسيلار هو دواء مضاد للسعال، يحتوي على مادة الدكستروميثورفان، يعمل عن طريق تثبيط مركز السعال فيؤدي إلى إيقاف السعال. استخدام دواء توسيلار يستخدم في حالة السعال الجاف. أما جرعة توسيلار أقراص فهو قرص واحد 3 مرات باليوم. الأعراض الجانبية لدواء توسيلار حكة وطفح جلدي، كذلك الشعور بالغثيان أو الدوار